مزيان. اخوان، غنحلوا هاد ال carter اللي من جهة ال boule magnétique ونرجعوا لكم ان شاء الله. اذا الاخوان، بعد ما حيدنا ال carter، شو الدنيا كنلقينا؟ الدنيا مكرفسه، الزيت مجموع هنا وطالع لينا الطابلو ديال l'allumage. المهم داكشي مكرفس الاخوان. المهم الاخوان، غنجيبو ساروت 15 ونجيبو bagarre بحال هادي ديال البيستون ولا boulon يكون غليظ، وغادي نحلو هذا بساروت 15. صافي الاخوان، وغنجيبو l'arrache، نجيبو l'arrache الاخوان ونحيدو البوله. ديما هذا ما نحيدوش، نخليوه بحال هكا، بحال هكا نخليوه الاخوان، ونجيبو l'arrache نخدمو بها. اذا الاخوان، هذه هي l'arrache ديال l'arrache ديالنا باش غادي نحلو البوله. هذه هي l'arrache الاخوان. غادي نجيو وغادي نركبو هنايا بكل سهولة الاخوان. وديما البوله magnétique هي مكاليه لينا هنايا في ال bague. ونجيبو الاخوان ساروت 17. نوصلو ديما، نوصلو l'arrache ديالنا حتى توصل على حتى، وغنجيبو الاخوان ساروت 17 وغادي نزيرو. المهم الاخوان، راه نسينا مقلبناش ال bague. ملي كتبغي تزير l'arrache كتقلب ال bague. صافي الاخوان، بعد ما زيرنا l'arrache راه كتحيد تخرج لينا البوله بكل سهولة. اذا الاخوان، دابا غنخرجوا البوله magnétique بكل سهولة. صافي الاخوان، نحيدو هاد الفرينات هادو. شو الاخوان، شوف شو البكاليس اش دايرين، شوف شو الاخوان كولا ranze اش دايرة هنا. شوف واش هاد البلاصة الاخوان كدار ليها كولا ranze ولا ما كدارش. شو الاخوان البكاليس اش دايرين، شو الحالة، شوف شو الاخوان كولا ranze اش دايرة، شوف شو الحالة. لا حول ولا قوة إلا بالله. دابا الإخوان راه غنحيدو هاد ال circlips، وغادي نحيدو هاد الكلافيطة اللي كتكون هنا مكالية لينا ال frein disque. إذا الإخوان، بعد ما حيدنا الكلافيطة اللي كتكون هنا غنحيدو هاد ال frein. حيدنا ال circlips اللي كيكون هنايا. ردوا البال الاخوان مع هاد ال frein. ودابا غادي نحط التليفون وغادي نحيد هادو جوج بدقة. بعد ما حيدنا ال frein disque الاخوان، غنجيو لهذا ميريكان، نجيو لهاد ال vis التحتاني حتى هو ميريكان، نحيدوه صافي، ونحيدو الكوفيره ديالنا. شو الكولا ranze الاخوان، شو الكولا اش دايرة، معمرين كولا ranze، والموتور كيخوي الزيت من التحت، الموتور كيقطر الزيت، الطابلو ديال l'allumage عامر زيت، والكولا ranze من الفوق. حساب لي البكاليسه كيحساب لي من الكولا ranze راه هي اللي غادي تحبس ليهم الزيت. ماشي الاخوان، راه بواحد الصعوبة باش حيدت هاد القفاله، معمرينها كولا ranze. شو الاخوان الروليطه كي ولات، شو الروليطه مشات فيها. شو وحتى الجوانات ما دايرينهمش البكاليس. الجوان اللي كيكون هنا، جوان كيكون هنا وجوان كيكون هنا، هذوك الجوانات الاخوان راهما اللي كيحبسوا الزيت، كيدار واحد هنا وواحد هنا. البكاليسه يعرفوا الكولا ranze، ما كاينه لبق. شو الحالة. ماشي الاخوان الروليطه كي ولات. وال tendeur الاخوان تا هو مكوانسي هانتا الاخوان. المهم الاخوان الكرام، حنا دابا نيطوايينا هاد البلاصة هادي ديال سلسلة la chaîne. البكاليسه كانوا معمرين colorant، حيدنا ال colorant ونبدلو هاد les arrêts التحتاني. ها هو الاخوان، نجيبو هذا ديال البوجي ونضربو عليه واحد شويه، راه غادي تدخل les arrêts d'huile. انت الاخوان، حنا جبنا سلسلة la chaîne جديده. بالنسبة لهذا راه باقي مزيان، هاد ال tendeur انت الاخوان باقي مزيان. بدلوا ليه هاد الروليطه. وديما الكتابة من برا الاخوان، راه اي حاجة فيها الكتابه، الكتابة كتجي من برا. وانت الاخوان، وبالنسبة لهاد ال pignon هذا باقي مزيان، شو السنان عنده باقيين غلاض. وهاد ال pignon راه original، هذا راه خارج مع الموتور، ما بغيناش نبدلوه الاخوان. ال pignon هذا راه ما كيموتش. بالنسبة لي انا راني حال من جهة l'embrayage انت الاخوان، حال من جهة l'embrayage مفرتك الموتور كامل، يعني انا ما عنديش مشكل. انت الاخوان راني حال من جهة البومبه، يعني ساهله، غنحل هاد البومبه بالفيساج وغادي نبدلوك ساهل بكل سهولة. وانما الاخوان هاد ال pignon d'origine ما بغيناش نبدلوه، الا كانوا يبان لك السنان ضعاف وليه تما فين غيتبدل. اما هذا راه d'origine وباقي مزيان. بالنسبة لهاد المنجل باقي مزيان، tendeur انت الاخوان راه باقي مزيان حتى هو. صافي غنجيبو la chaîne نركبو هذا. انت الاخوان الامر راه ساهل. شو ال pignon ديال اللي كيدور البومبه ديال الزيت، يعني شو السنان ديالو، يعني راه باقي مزيان مخير. وهذا اللي راكب راه original بلا ما نحتاجو نغيروه. الا بان لينا السنان ديالو بداو كيضعافو تما فين غنغيروه. انت الاخوان صحاب ال colorant، انت اصحاب ال colorant شتيها هذيك نديرو لها بحال هكا، هذيك نلوحوها ونجيبو وحده جديدة بالعماره ديالها بكلشي ليها، بال joint ديالها كتباع بحال هكايا complet، ب les arrêts d'huile ديالها، ها هي جديدة. هاد ال frein disque هذا شتيه ديال لورما، هذا ديال لورما راه كيكون واسع وكيخرج الزيت. اصحاب ال colorant داروا ال colorant يحسب لهم غتحبس الزيت. هاد ال frein disque اش وقع ليه؟ ملي كيدخل هنايا كيدخل كيلعب واسع، كيدخل واسع تما وكيخرج الزيت. واخا دير ليه ما نعرف شنو دير ليه، واخا تبدل ليه les arrêts d'huile ديالو، واخا تبدل هاد les arrêts d'huile كيبقى يدير المشكل ديال كيخرج الزيت. هما جاو داروا ال colorant يحسب لهم ال colorant راه هي اللي غتحبس الزيت. هذا تا هو غنديروا ليه بحال هكا، ها البديل. والاخوة اللي بغى يبدل هاد ال frein disque من الاحسن يجيب ديال الباكا، ها هو ديال الباكا، ما يجيبش ديال لورما. هذا راه ديال لورما هذا اللي حيدناه، وهذا ديال الباكا. هذا ديال الباكا كيحبس الزيت مزيان وكيدخل مزير. هذا راه كيدخل مزير هنا في l'axe الاخوان، كيدخل مزير. انت الاخوان كيدخل مزير هذا هنا مزير، يعني كيدخل بواحد الصعوبة باش كيدخل. انت الاخوان كيدخل مزير، ها شتيه، يعني هذا كيحبس الزيت. هذا راه كان كيدخل كيلعب، كيدخل تما كيلعب، اذا راه خصو يتبدل. ما كاين لا colorant لا حتى شي حاجة، هذا راه غيتبدل ب les arrêts d'huile ديالو جديدة. الكوفيره غتبدل حتى هي ب les arrêts d'huile ديالها جديدة. joint ما كاين لا colorant ولا حتى شي حاجة. les arrêts d'huile ديال vitesse حتى هي بدلناها، ها هي درنا وحده جديدة. صافي الاخوان الخدمة نقية، ما كاين لا colorant لا لصق من هنا لا جيب من هنا، داكشي هذه هي الخدمة. la chaîne جديدة، المسائل كلشي، الموتور غادي ان شاء الله غادي يتنيطوايا، كلشي غيولي مزيان. انت الاخوان وملي تبغيو تركبوا هاد الكوفيره ديال la chaîne ضروري joint torique، هانت vis ديال الميريكان ودير فيه joint torique. هانت الاخوان ها joint torique، ها هو هنا، ها الاخر هنا، ها البلايص ديالهم فين كيجيو، واحد كيدار هنا والاخر كيدار هنا. كاين اللي ما كيديرش هاد joint torique وكيقول لك مال الزيت مالها. كيقول لك راه بدلت ال vanne disque، بدلت كذا، راه الزيت ما تحبساتش. هاد joint torique اخويا راه تا هو عنده دور كبير، كل vis غنديرو فيه joint torique ديالو بحال هكا خويا. هذه هي الخدمه، حنا ركبناها، درنا ليها joint torique الفوق و joint torique لتحت. اغلبية الاخوان bouchée joint راه كيكون فيه غير واحد. الا شريتي bouchée joint كتلقى فيه غير joint torique واحد، كيديروا غير واحد. اذا انا خديت bouchée joint صغير و bouchée joint كبير، كل bouchée joint لقيت فيه واحد. حاولوا دائما تاخذوا bouchée joint، خذوا منهم جوج، واحد صغير وواحد كبير، باش تلقاو فيه هاد joint torique. المهم الى خديتو bouchée joint ديما حافظوا على هاد joint torique، راه مهم، واحد الفوق وواحد لتحت. و joint torique الكبير اللي كيكون هنا حتى هو يكون شي حاجة مزيانه. هانتا الاخوان هذه هي الخدمه، داكشي نقي حتى من هاد les arrêts حتى هي بدلناه، درنا الاحتياط وبدلناها، ما نخسرو حتى شي حاجة. صافي دابا نجيبو ال vanne disque حتى هو درنا ليه les arrêts مزيانه ونركبوه عادي، ما كاين حتى شي مشكل. داكشي دخل مزير الاخوان، هذه هي الخدمه. ما نساوش الاخوان الجليدات هادو راه مهمين. الجليدات هادو راه هما اللي كيحبسوا لينا هاد ال vanne disque ملي كيدور، كيحبسوا داك الصداع، يعني كيلقاو داك الصداع ديال هاد الكيتشين ديال ال vanne disque. وما نساوش هاد ال frein الاخوان ديال ال vanne disque. هانتا الاخوان القفاله كي دايرة، ال carter ديال اللي من جهة البوله magnétique والزيت جديدة هنا، وهاد الطابلو ديال l'allumage راه غير خوينا الزيت لقيناه عامر، ال mobinage كامل عامر زيت. شو الحالة كي دايرة دابا، راه غنيطويوها مزيان عاد غنجيبوها نركبوها. يعني الموتور الاخوان راه كان في واحد الحالة يرثى لها. هانتا الاخوان قبل ما نركبو البوله magnétique والكارطيره ما نساوش هاد الكلافيطه اللي كتكون هنا، كلافيطه ها هي، وال circlips. هاد ال circlips هذا باش تعرفوا كيطيح في بلاصتو راه كيولي يدور بكل سهولة بحال هكا بسلاسة، تعرفوا راه طاح في بلاصتو. صافي دابا غنيطويو البوله magnétique والكارطيره ونركبوا المسائل. هانتا الاخوان بعد ما ركبنا البوله magnétique، البوله دابا عاد ولا كتبان لينا مزيانه. هاد البوله magnétique فاش بغينا نكاليو في الاول كنقلبوا غير على هاد حرف T ما كيبانش بالزيت. دابا راه تنيطوايات ولا داكشي المسائل مزيان. هانتا الاخوان ملي كتنضي المسائل وكتبدل les arrêts douille وال vanne disque وكتقتل العرق من هنا، هاد ال joint هذا راه كيولي كيحبس غير الماء. ما نقولوش هاد ال joint راه زايد، وانما هاد ال joint دايرة الشركة المصنعة باش يحبس لينا التراب، يحبس لينا الماء، ما يدخلش لينا لهاد الطابلو ديال l'allumage. ملي كتقتل العرق من هنا، اذا هاد ال joint هذا ما تقولش راه غيحبس ليا الزيت، هاد راه كيحبس غير التراب. واحد المسالة الاخوان، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الشركة المصنعة دايرة هنا واحد ال repère، دايرة واحد الثقبه بالدارجة، ها هي ثقبه. علاش الشركة المصنعة دايرة هاد ال repère ولا هاد الثقبه دايرة هنا في الكارطيره؟ علاش في نظركم دايرها الاخوان؟ ها هي كيبان لك، ها هو ثقبه. علاش دايرها؟ دايرها الشركة المصنعة باش الزيت، باش الا جاب الله خرج لك شي fuite، خرج لك شي fuite من ال vanne disque ولا من جهة les arrêts douille ولا المهم خرج لك الزيت من هاد البلاصة، ملي كيخرج كيهبط لينا مع الثقبه اللي دايرها هاد الشركة المصنعة. هي شتيها باش هاد الكارطيره الاخوان ما تعمرش الزيت ويطلع الطابلو ديال l'allumage ويتحرق لينا الطابلو ديال l'allumage. هاد الثقبه الا تسدات غيطلع الزيت للطابلو ديال l'allumage وغيتحرق. هادشي الا كان شي fuite. ارى لي البكاليسه شنو داروا؟ داروا ال couleur rose، داروا ال couleur rose هنايا في الكارطيره وجيت ال vanne disque، وجاو هنا داروا داروا ال couleur حتى لهاد التقايبه سدوها الثقبه هنايا باش هذاك الزيت اللي كيخرج يطلع لينا لهاد الطابلو ديال l'allumage ويتحرق باش ترجع عنده. البيكليس دار ال couleur الكوفيره ودار ال couleur ال carter سد ليها بلاصة الزيت منين يتنفس الا جاب الله وقع شي fuite باش ترجع عنده، باش تعمر لك هذه بالزيت وتحرق لك الطابلو ديال l'allumage وترجع. دابا راني طوينا المسائل، فتحنا هاد التقيبه باش الا جاب الله شي نهار جا شي fuite ديال الزيت كيهبط الزيت من هنا ما يوصلش للطابلو ديال l'allumage. انت المسائل الاخوان كل حاجة في بلاصتها. غنبدلو هاد الجويان هذا نركبوه كيف ما قلت لك. هاد الجوان راه ماشي كيحبس الزيت ولا شي حاجة، هذا راه كيحبس غير الماء ما يهبطش الموتور الا غسلتيه ولا صبت عليه الشتا ولا تراب ولا الى اخره. هانت الاخوان واخا الجوان في بلاصتو راه الثقبه كتجي تحت الجوان. ها هي الثقبه الاخوان، ها هي شتيها، هاد الثقبه هادي راه كتجي تحت الجوان باش الا وقع شي fuite يهبط الزيت من هنا. اذا هاد الجوان راه غير ديال الغبرة وديال التراب وديال الماء باش ما يهبطش لينا لهاد الطابلو جيت ال volant magnétique. حيت الاخوان الشركة المصنعة ما دارتش لينا ال couleur. علاش الشركة المصنعة دارت لينا جوان وما دارتش لي ال couleur؟ حنا غادي نفهموا احسن من الشركة المصنعة. اي حاجة دارتها الشركة المصنعة خصنا نمشيو عليها، ما نزيدو وما نقصو الا بغينا الدراجة النارية ديالنا تخدم مزيان، لان هما الاخوان راه قارين على المسائل وعارفين شنو كيديروا وشحال من عام هما خدامين بنفس الطريقة، ونجيو حنا نديرو ال couleur راه حشومه. هانت الاخوان راه داكشي طاح في بلاصتو. غادي نديرو دابا البولونات ديالنا ونزيرو الكارطيره وهادشي اللي كاين الاخوان.